ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا رب. اهلا بيكم في مطبخ اكلات في بيتي. النهارده هنخلل مع بعض الزيتون العزيزي. زي ما انتم شايفين كده، انا جبت الزيتون نقعته في الميه 3 ايام، يعني اليوم الثالث انا هخللهم فيه. كنت اغير له الميه مرتين في اليوم، مره الصبح ومره بالليل. فتعالوا شوفوا مع بعض الطريقه اللي انا هخلل بيها. انا خللته من سنتين، قاعد زي ما هو. الطريقة دي يا جماعة اللي هيشوف الفيديو هيستفيد. فخلوكم معايا كده، هوريكم الأول الزيتون اللي أنا مخللاه من سنتين، قاعد كأنه معمول السنة دي. هنشوف مع بعض اهو. لونه أصفر زي ما هو، يمكن الكاميرا هي اللي ما جايباش اللون، والتخليل بتاعه مقرمش وقاعد زي ما هو، وطعمه حلو خالص. خليكم على الطريقة دي يا جماعة هتستفيدوا. بس قبل ما نبدأ الفيديو، يا ريت اللي يعجبه الفيديو يعمل لايك، يشترك في القناة، يفعل الجرس عشان يوصله كل جديد. نشوف مع بعض المكونات اللي خلت معانا الزيتون قعد سنتين زي ما هو، وممكن يقعد سنتين تاني وما تجرالهوش اي حاجة. فتعالوا شوفوا مع بعض. زي ما قلت لكم في البداية، نقعت الزيتون 3 ايام، اليوم الثالث هخلله فيه. كنت اغير المية مرتين في اليوم، مرة الصبح ومرة بالليل. هنشوف المكونات معانا: جزر مبشور، هريسة شطة، توم هنقطعه شرايح، عصير ليمون. وهنشوف المحلول اللي احنا هنحطوه بتاع الملح مظبوط 100%. خليكم معايا للاخر وهنشوف المكونات اللي هنضيفها للمحلول عشان تحافظ على الزيتون. اول حاجه معايا هناخد من كل حاجه، يعني في الخلطه هنا هحط هنا واعبي في البرطمانات. طبعا البرطمانات انا غسلاها بميه سخنه ومعقماها ومنشفاها كويس. فهناخد اول حاجه ايه، هناخد جزء كده من الجزر عشان انا عامله كميه كبيره هوزعها على كل الزيتون. هناخد من هريسه الشطه كده، هناخد عصير ليمون، كده. هناخد من الثوم، هنقطعه شرايح كده. الثوم يا جماعة مادة حافظة برضو، وهيديه طعم وريحة حلوة كده. انا جهزت كل حاجة، يعني عملت بشرت الجزر وعملت الهريسة وقشرت الثوم وعصرت الليمون، وكل حاجة جهزتها قبل الفيديو عشان ما نطولش عليكم في الفيديو كده، يبقى فيديو سريع ان شاء الله. كده ايه، هنخلط. انا لابسه رفزات عشان هريسة الشطة طبعا، يعني ايه، حراقة. نخلط كده ايه، نخلط كويس ونعبي في البطرمانات كده. ايه، هنجيب البطرمان بتاعنا ونحط فيه بعد ما خلطنا.
نحط العصير بتاع الليمون. بالشكل ده نركنه كده على جنب على ما نعمل الباقي ونشوف مع بعض. هنشوف المحلول بتاع الملح اللي احنا هنحطه للزيتون. كل 4 كوبايات بالمج ده هنحط 6 معالق ملح. هنختبر بالبيضة. دول 3 كوبايات انا معايراهم. هناخد عليهم كوب. دول 4. 5 6 7 8 9 10 11 12. دول 3 لتر. هنضيف لهم كل لتر ليه 6 معالق ملح كبار مليانين. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. كده ايه؟ دول 18 معلقة، يعني كل لتر ليه 6 معالق. هندوب الملح. هنحط لهم معلقة من السكر، هتديله قرمشة وكمادة حافظة. كده بعد ما دوبنا الملح هنشوف بالبيضة. كده العيار مظبوط زي ما انتوا شايفين كده. هنضيف خل قد فنجان صغير. هنضيف فنجان من الخل صغير اهو. كده ايه هنحط في البرطمانات. هعبي واحد معاكم وهنشوف بعد ما نخلص. زي ما انتوا شايفين كده. هجيب الفنجان اللي احنا ايه عيرنا بيه. نعمل تاني يعني للباقي بنفس الطريقة. نخليه ناقص شوية كده ايه عشان لسه هيفور معانا كده، ميبقاش مليان للآخر يعني. وهنضيف قد معلقتين كده ايه كبار من الزيت في الوش كده. نقفل عليه كده زي ما انتوا شايفين كده. شكله يشهي من غير ما يستوي زي ما انتوا شايفين كده. انا هعبي الباقي ونشوف مع بعض. كده ايه خلصناهم. حطينا لهم كلهم محلول ملح زي ما انتوا شايفين كده. جميل شكله حلو يعني يشهي الاكل بدون ما يستوي. فاذا عجبكم الفيديو يا جماعه اعملوا لايك، اشتركوا في القناه، فعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. اشوفكم على خير بفيديو جديد ان شاء الله. باي باي.